فيكم بفقرة جديدة من فقرات حياتك أسهل. بنحاول دائما خلال فقراتنا نتطرق لكل إصابات ذوي الإعاقة، واللي منهم ذوي الإعاقة الحركية، واللي من ذوي الإعاقة الحركية قصار القامة، أو إذا بدنا نحكي علميا المصابين بطفرة التقزم. وتعودنا دائما لما بدنا نحكي عن الموضوع نبدأ بالحكي عنه من نقطة البداية، ونستعين بأصحاب الخبرة والاختصاص لهم يحكوا لكم عنه. فاللي حيقدم لكم هالفقرة اليوم هي من فترة بسيطة استقبلت مولودتها تالا المصابة بطفرة التقزم. هدى المحتسب طول فترة حملها ما كان مبين خلال الأشعة أو الفحوصات أو غيرها إنه الجنين عنده شيء مختلف. حتى المعطيات الوراثية عند هدى وزوجها ما كانت بتوصل لنتيجة إنه الجنين ممكن يكون مصاب بهالنوع من الطفرة. فلما استقبلت هدى مولودتها تالا بدأت رحلة البحث عن المعلومات في هالإصابة، وتواصلت مع أطباء ومستشفيات وأهالي كمان من دول مختلفة في الوطن العربي، في أوروبا وأمريكا وغيرها، لحتى صار عندها معلومات. تداركت خلال هالمعلومات الخطأ اللي كانوا يحكوا لها إياها بعض الأطباء والمختصين، وصارت تعرف على شو بتأثر هالإصابة، شو الفحوصات اللي لازم تعملها، وكيف لازم تنتبه على صحة بنتها تالا، ومعلومات ثانية غيرها كمان. فبعد كل اللي عرفت هدى واللي مرت فيه صار ممكن أن تقدم النصيحة والفائدة عن الإصابة بطفرة التقزم، وتحكي عن تجربتها لكل اللي ممكن يستفيدوا منها. لهيك خصصت حساب على انستغرام لتدعم بنتها تالا، لتخبر العالم عن قصار القامة وتنصحهم من خلاله، ومن خلال فقرات حياتك أسهل كمان. فبهالفقرة حتخبركم عن هدى عن فترة ما بعد ولادة تالا، وعن الفحوصات والمعلومات اللي عرفتها بهالفترة، وعن الفحوصات والعلاجات اللي بتحتاجها تالا واللي بيحتاجها كل طفل مولود مصاب بطفرة التقزم. بتمنى تستفيدوا من هالفقرة، احضروها وشوفونا بفقرات جديدة من فقرات حياتك أسهل. دمتم طيبين. مرحبا، أنا اسمي هدى. اليوم حابة أحكي لكم عن تجربة مريت فيها. من سنتين الله وهبني بنوتة اسمها تالا، شخصوها أنه عندها قصر قامة وأطراف قصيرة. طبعا هاي الطفرة الجينية ما بتصيب كل الأطفال، أغلب الطفرات هاي بتيجي ليست وراثية طبعا. لما شخصوا تالا حكوا لي إنه هي طفرة جينية، لكن هي تصيب أطفال معينين نتيجة نقص كروموسوم معين. طبعا مرينا بتجربه كثير يعني خلينا نحكي مخيفه شوي، لان انا مش عارفه شو هو قصر القامه واطراف قصيره. هل يصاحبه مثلا سوائل في الدماغ؟ هل يصاحبه مثلا تاخر نمو؟ ما كنت عارفه شو الفكره الرئيسيه لهذا المرض. بعد فتره صرت اقرا وابحث واتواصل مع ناس اجانب او ناس حتى يعني هون بالاردن صار معهم نفس الطفره، لكن ما اخذت جواب شافي. الدكاترة حكوا لي إنه هي ما فيها أي شيء، دماغها كويس. المهم إنك أنت تنتبهي على أطرافها القصيرة، إنه كيف تتعامل معها. طبعا ركزت أنا كيف إنه ممكن أتعامل كيف أطراف قصيرة، لكن للأسف بنتي واجهت مشاكل كتير أنا ما كنت عارفة عنها. أول مشكلة بدي أحكي لكم إياها مشكلة التنفس، نتيجة التكون للدماغ وتكون الرأس، حجم الرأس كبير وصغر حجم الأنف، بصير عندنا تضيق في النفس. هذا التضيق في النفس يعني يصاحب أغلب الأطفال. هاي الظاهرة يعني لازم ننتبه لها. ليش؟ لأنه إحنا بنحاول نعطي الطفل انتباه أكثر ومراقبة أكثر في أثناء النوم وفي أثناء الرضاعة في أول سنين حياته. أنا مريت بهاي التجربة صراحة كانت سيئة، لأنه بنتي دخلت في عمر 3 أسابيع نتيجة اختناق، وقعدت في الخداش أسبوع. لما سألنا الدكتور شو المشكلة قال لأنه هي هذا التكوين للرأس والأنف ما بيساعدها على التنفس. طبعا هاي المعلومة ما كنت أعرفها، لو كنت أعرفها كانت داركت هذا الموضوع. شغلة تانية بالنسبة للرضاعة، لازم الطفل يكون في وضعية معينة للرضاعة، يعني مش الوضعية الطبيعية يكون نايم وانت بترضعي فيه، بس انه يكون رافع راسه شوي صغيرة. النقطة الثانية اللي هي تكون سوائل في خلف الأذن. التكوين حجم الرأس الكبير بيضغط على القناة السمعية. هاي القناة السمعية لما السوائل بتمر من خلالها ونتيجة التهابات متكررة عند الطفل يؤدي إلى ضعف السمع، أو إنه ممكن فقدانه. هذا الفحص لازم يكون دوري عند الأطفال المصابين في التقزم، لأنه ما بنعرف متى يكون عندهم ضعف سمع. أنا بنتي مثلا اكتشفت نتيجة إن أنا تواصلت مع ناس أجانب حكوا لي إنه لازم أعمل هذا الفحص الدوري. لما فحصت اكتشفت إنه في أذن ما بتشتغل وفي أذن تشتغل بنسبة 95%. أنا تفاجأت، يعني حتى يعني أنا ما كنت عارفة كيف بدي أتصرف، لأنه أنا هذه يعني هاي معلومات ما كنت أعرفها.
النقطة الثالثة ارتخاء العضلات والأوتار. ارتخاء العضلات والأوتار طبعا مو كل الأطفال بيكون عندهم نفس هاي المشاكل. يعني أنا بنتي لاحظت على عمر ال6 أشهر ما عم تقدر تقلب، ما عم تقدر ترفع رقبتها، مجرد إنها هي مثلا ترفع رقبتها إنه عن التخت كثير صعب كان عليها. لما وديتها على الدكتور قال لي ما عندها مشكلة، أي مشكلة اتركيها وهي لحالها بترفع رقبتها. استنيت على عمرها 10 أشهر ما عم تقدر ترفع لا رقبتها ولا تشد على رجليها حتى. فقلت يا رب يعني ايش ممكن اعمل؟ رحت على دكتور تاني قال لي اتركيها كمان نفس الشيء ممكن تمشي لحالها، بس انا ما ردت عليهم. انا اخذت على مسؤوليتي الخاصه وقلت للدكتور انا بدي اعملها علاج طبيعي ولازم اعمل علاج طبيعي لان شايفه بنتي مو طبيعيه، انا عندي قبليها 3 وانا عارفه كيف الاولاد الطبيعيين بيكونوا. وفعلا بدينا بالعلاج الطبيعي مع انه قال لي الدكتور كان المفروض نعملها من عمر 9 اشهر. يعني أنا دخلت في دوامة الصراحة، أنا ما كنت عارفة شو بدي أعمل لأنه كل واحد بيحكي لي شكل. ولما بدأنا في العلاج الطبيعي كان قاسي شوي على تالا كانت تعاني لأنه كان كثير يعني يضايقها ويوجع شوي رجليها وخاصة عند ظهرها لأنه كان في تقوس. استمرينا في العلاج لمدة 3 أشهر، بعديها انقطعنا خلال الحجر المنزلي بسبب كورونا، وضليت أنا أتابع لحالي في البيت، ما تركتها لأنه هي لازم تتابع في البيت. الشغل الأكبر أصلاً في العلاج الطبيعي على الأم في البيت. وحبيبتي تالا كان عندها إرادة عن جد كتير قوية إنه هي بدها توقف بأي طريقة، وفعلاً تابعنا العلاج وضلت تقريباً 7 أشهر ورا العلاج الطبيعي، وبالأخير على عمر ال2 وقفت وقدرت تمشي أول خطواتها. بالنسبة للمشكلة الثالثة في فحص دوري لازم نعمله بالنسبة لقصار القامة. طبعاً مو كل الأطفال، في أطفال بيجوا طبيعيين بس إنه هي مجرد الحجم تبعهم اللي هو إنه بيكون عندهم قصر قامة، لكن في أطفال صاحبهم مشاكل. بنت الحمد لله صاحبتها مشاكل. فحص دوري اللي هو فحص الMRI للدماغ، وإنه بسبب الحجم الرأس الكبير بتكون سوائل في الدماغ. هاي السوائل أول أعمار بتكون منيحة ومفيدة للجسم ومفيدة للرأس على أساس إنه ما يكون في عنا ضغط على الشرايين، لكن بعد فترة لازم هاي السوائل تخف ولازم ما تكون موجودة أصلاً. فحصنا أكثر من مرة لتالا، عملنا لها صورة MRI مع تخدير طبعاً، صورناها وطلع عنا إنه ما في عنا سوائل الحمد لله رب العالمين، لكن في عنا تضيق في الرقبة من الخلف. هذا التضيق إذا كان موجود وطبعاً بقياسات معينة لازم يتم هناك تدخل جراحي. ليش؟ لأنه مثلا هذا التضيق ممكن يمنع السائل إنه ينزل لعند الحبل الشوكي، يؤثر على الأعصاب وبالتالي يؤدي إلى الشلل لا سمح الله. الحمد لله هلا تالا عملنا لها صورة الشهر الماضي، طلع عندها تضيق، ما زال تضيق موجود، تقريبا قياسه 5 ملم، الطبيعي تقريبا 7 ملم. قالوا لي الدكاتره انهم يعني ما مش محتاجه اي عمليه او تدخل جراحي حاليا، ممكن انه يزيد وممكن ما بنعرف يعني الصراحه اذا ممكن يزيد او لا. فانا بس انه المهم المراجعه والفحوصات الدوريه. الفكره من هاي التجربه اللي انا مريت فيها ليش احكي لكم اياها، انه الواحد ما يوقف عند نقطه معينه، ما يعتمد دائما على حكي الاطباء، لازم هو يفتش، لازم هو يبحث، لازم يسال مين عنده تجربه، لانه لولا ان انا سالت ناس وتواصلت مع عالم عندهم نفس القصه هاي ما كنت راح اوصل للنتيجه اللي انا وصلتها هلا. حاليا انا نفسي اعمل مبادره تساعد القصار القامه، يعني يكون عندهم مجتمع خاص فيهم، يقدروا يتواصلوا مع بعض، يقدروا ياخذوا حقوق بعض، انه مثل حقوق الطبيعيين، مثلا كحديقه يركب مثلا العاب، كمثلا مرافق عامه، كمطاعم، مدارس، كل هاي الاشياء يعني انا نفسي اوفرها في بلدي. فكنت عامله صفحه على الانستغرام اسمها هدى محتسب مشان ادعم تالا والناس تتعرف ايش يعني قصار قامه، زي ما انا ما كنت عارف شو يعني قصار قامه، انه شو يعني واحد قصير ماشي في الشارع، بس ما كنت عارف انه عن جد بواجه مشاكل كثيره، وخلال طبعا مشاكل نفسيه، مشاكل جسديه، طبعا ممكن عن طريق الحب والثقه وبناء الاواصر الاجتماعيه كل هاي الاشياء تتلاشى، لانه اهم شيء الام طبعا والاهل يحبوا اولادهم ويعطوهم الثقه الكامله.